طيب يا اخوانا، زي ما قلنا النهارده ان شاء الله تعالى هنتكلم عن البيزكس بتاعت البراندنج، الحاجات اللي انت لازم تاخد بالك منها وانت بتعمل براندنج. يمكن كلمه البراندنج من اكثر الكلمات ذا موست كونفيوجن وورد، من اكثر الكلمات اللي بتخلي الناس ايه؟ تتلخبط. يعني ايه براندنج؟ فاللي يقول لك براندنج يعني لوجو، واللي يقول لك براندنج يعني ويب سايت، واللي يقول لك براندنج يعني سمعه الشركه، صح؟ واللي يقول لك براندنج يعني السلوجن بتاع الشركه. كل واحد ليه ايه؟ وجهه نظر في تعريف كلمه براندنج. بس احنا دايما لما بنيجي نعرفها في الماركتنج، وانتوا برضه لما نيجي نعرفها لكم في الديزاين، نقول براندنج از حاجه من ثلاثه. از ا بروميس. وعد. براندنج هو وعد، انا بوعدك ان انا اعمل حاجه. زي ايه مثلا وعود بنسمعها احنا؟ زي مثلا فودافون، ايه الوعد بتاعهم؟ القوه بين ايديك. ده السلوجن بتاعهم. بس السلوجن بحد ذاته مبني على الكونسبت الكامل بتاع البراندنج، اللي هو ايه؟ انا بوعدهم ان القوه فعلا بين ايديك. فانت المفروض منتظر مني ان انا احس بالوعد ده، طبعا مش متحجج، تمام؟ بل لكن لو مسكنا الشركات الكبيره زي مثلا ابل السلوجن بتاعهم ايه؟ think different، صح؟ فالوعد بتاعهم ان احنا بنعمل لك حاجه very different، تمام؟ دايما بنعمل حاجه جديده، محدش بيعملها. ولذلك تلاقي ابل دايما سابقه سوق التكنولوجي، هم اللي بيعملوا الحاجه وبعدين الناس ايه؟ بتبدا تاخد منها. بتاعتك ولا بتاعتك؟ شوف يا عم بيعملونا ازاي اهو. تعالوا بس. براندنج از ا بروميس، هو وعد. انا بوعدك ان انت هتاخد مني خدمه معينه. طب حد يديني مثال، خلينا نتشارك شويه. بس على البروميس بتاعها تمام. طب بلاش البراندز الكبيره، تعالوا نتكلم على الرقمين مثلا. ايه الوعد بتاعنا في الرقمين؟ وعد واضح جدا، حد يقدر يقول؟ انتوا المفروض انتوا عارفين. نطور السايت، وان احنا نشغل الشباب، دي وعود كثيره، وان احنا نبني مجتمع حقيقي، كل دي وعود. فانت المفروض لما تشوف اللوجو ده اللي هو حضراتكم حاطينه على صدرك ما شاء الله، اللوجو ده تفهم منه الرساله اللي احنا عاوزين نوصلها. البراند مش بس بروميس، البراند از ريبيتيشن. يعني ايه ريبيتيشن؟ سمعه. خلاص؟ في ناس بس بمجرد ما يقول لك لا سيبك منه، ده على اي كلام. تمام؟ لا يا عم ده ناس ممتازين. هو ما بيتكلمش عن اللوجو ولا بيتكلم عن الويب سايت بتاع الشركه، ولا بيتكلم عن البراند نفسه. يعني ايه البراند؟ بيتكلم عن الكيان ده اللي انت بتتكلم عنه. فالبراند لازم يقدم بروميس للناس اللي بيتعامل معاها، والناس اللي بتتعامل معاها هتديله ايه؟ ريبيتيشن، تديله السمعه. تبدا بقى تقول الراجل ده فعلا كريديبل، الراجل ده صادق، او الراجل ده مش صادق. تمام؟ طب تعالوا نشوف كده الاليمنتس بتاعت البراند، ايه العناصر اللي انا ممكن الاقيها؟ قولوا انتوا كده، ايه العناصر اللي ممكن تكون موجوده في البراند؟ انا مثلا ممكن اقول ان سلوجن جزء من البراند. ساوند. الايه؟ ساوند. ساوندز، اصوات. على فكره في براندز معروفه بطريقه الكلام، زي مثلا برنامج البيت بيتك زمان، حد فاكره؟ الراجل اللي بيتكلم فيه ده هو براند لوحده. لان انت كل ما تسمع كده وانت معدي في التلفزيون الراجل ده، صح؟ ايه اللي بيحصل لك؟ تعرف ده برنامج البيت بيتك شغال. كوكاكولا تاني. فهمت؟ كوكاكولا، اعلانات كوكاكولا، المزيكا بتاعت كوكاكولا، فاهمين الفكره؟ بس هو بيتكلم في ساوندز، ودي حاجه حلوه يعني. ما كنتش مجهزها بس حابب اسمع منكم. ايه كمان؟ في براند مانجو كان عامل ريحه ما شاء الله، يعني في سميل، في ريحه، في روايح. الله يبارك لك، تسلم. في ايه كمان؟ حد يقدر يقول لي؟ نعم؟ الكالرز، صح كده، الكالرز. الفونت حلو جدا، او بين قوسين تايبوجرافي. هقول يا محمد اللوجو نفسه، الله ينور عليك، محدش يتكلم فيه. اللوجو نفسه هو جزء من البراند، تمام؟ الموظفين بتوع الشركه هم جزء من البراند. العملاء بتوعك هم جزء من البراند. البرودكتس بتاعتك، الله ينور عليك، راس. شوفوا احنا لما نقول كلمه براند بقى الناس دخلت في دماغها ايه؟ كل ده براند. ولذلك تلاقي ما حدش عارف يعرفه. ما حدش عارف يقول البراند ده ايه. فاهمين الفكره؟ كله بيقول لك البراند هو اللوجو، واحد يقول لك لا هو السلوجان، البراند يبقى الصوت، البراند هو مش عارف ايه، كل واحد بيقول التعريف. لكن في الاخر لو احنا بنقول تعريف واضح جدا، البراند از ا بروميس اند ريبيتيشن. انت بتوعد الناس، طب وريني حققت ولا لا؟ انت وعدتني بحاجه، حققتها ولا لا؟ حققتها يبقى انا ايه؟ هثق في الموظفين اللي عندي.
وهثق في اللوجو بتاعك لما اشوفه، وهثق في الصوت بتاعك لما اسمعه، والالوان بتاعتك وي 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 كل الليله دي نثق فيها. انت بقى كديزاينر فينك؟ انت كديزاينر مالكش دعوه بالايه؟ مالكش دعوه بالموظفين والعملاء والكلام ده، انت بتهتم في حاجه اللي اسمها ايه؟ فيجوال ايدنتيتي. انت كديزاينر مطلوب منك، ركز عشان الكلام ده مهم، انت كديزاينر مطلوب منك انك تعمل الهويه البصريه للشركه. ليه؟ لان الناس مثلا بتوع الساوند زي ما كان بيقول هنا عمر، هم مطلوب منهم ان هم يعملوا الهويه السمعيه. لكن انت كديزاينرز مطلوب منكم ايه؟ انكم تعملوا الهويه البصريه، لما الواحد يشوف الحاجه دي يثق فيها. زي مثلا تعالوا ندي مثال دايما نقوله في الموضوع ده. لما انا مثلا بتكلم على موبينيل، انت لو ماشي في الشارع ولقيت لون اورنج، ايه اللي بيجي في دماغك على طول؟ موبينيل. دي حاجه اسمها براند ايكويتي. اللفظه دي مهمه اسمعوها. براند ايكويتي، يعني ايه براند ايكويتي؟ تبقى هنا مثلا براند ايكويتي. ايكويتي يعني ايه بالمناسبه؟ حصه او واخد كده حته من التورته مثلا. خلاص؟ فالبراند ايكويتي في اللون الاورنج مع موبينيل عامل ايه؟ مكسر الدنيا. هات واحد في الشارع وقول له ده لونها دي شبه موبينيل. ده لونها احمر، دي شبه كوكاكولا او فودافون. ده لونها اخضر، دي اتصالات. ده لونها ازرق، ده فيسبوك. فهمت كده؟ بلاش ده لونها، ده بيستخدم فيها مثلا الخط الفلاني. يبقى الخط الفلاني ده بتاع الشركه دي. الديزاينرز طبعا يفهموا اكتر الكلام ده. لما يكون مستخدم الباترن الفلانيه، باترن اسلاميه، الشركه اللي بتتكلم بالحاجات الاسلاميه دي مثلا موقع زي اسلام فون مثلا بتاع الايفون. تمام؟ anyway الشاهد اللي انا عاوز اقوله ان البراند بياخد ايكويتي. الايكويتي دي عند الناس بتحس بيها. الناس بتحس بحصه البراند ده عندي. خلاص؟ فاحنا عاوزين نفرق براند ايكويتي باذن الله تعالى لرقمين. ان الناس بمجرد ما تشوف الدايره دي والبيكسلز دي بس دول رقمين. مش حتى بلاش دي، ده احنا ممكن نوصل للبراند ايكويتي اي بيكسل يبقى رقمين. يعني مفيش دوائر. اي بيكسلز يبقى رقمين. ليه؟ لان هم خلاص وصلوا باقناع الناس ان هم فعلا ديجيتال سولوشن كامباني، وبيجد باذن الله تعالى بيكم وبالناس اللي هتيجي بعدكم باذن الله بيجد من ذا موست ليدنج كامباني ان اور ريجن. فكل ما نتكلم على الصعيد في حاجه فيها ديجيتال مفيش غير رقم باذن الله تعالى بيكم. تمام؟ فاحنا بنبني براند ايدنتيتي عشان او فيجوال ايدنتيتي عشان نعمل بيها براند ايكويتي، عشان ناخد حصه من البراندز الموجوده دي كلها، وتبقى لنا ان شاء الله تعالى الحصه الاكبر على الاقل في الاندستري بتاعنا. كلام كويس؟ طب سؤال خطير، البراند موجود من زمان ولا لسه ظاهر؟ موجود من زمان بس مش طب اديني مثال على براند من زمان جوز عشان اشرب انا الشاي برضه. اديني مثال على براند من زمان. ده بقول من زمان جوز. زمان جوز بتاع ربنا سبحانه وتعالى مثلا كانت بتدل ان لها راع. الله ينور عليك. السيمبل بتاع الشمس، الايكون بتاع الشمس بتدل على الاله اللي هو اله الشمس. راع سبع لمحمد اول. كده جبت انا عاوز ايه؟ طلع لي بقى براندات ثانيه او مش براندات ثانيه، ايكونز او سيمبلز بتعبر عن حاجه. زي مثلا الديانه المسيحيه اللي بيعبر عنها الصليب، الاسلام بيعبر عنه ايه؟ الهلال او النجم. زمان كان طب المسيحيين الله ينور عليك، المسيحيين بيعبر عنهم بايه؟ عفوا اليهود، عفوا مش لعنه الله عليهم. دي مش خلاص. فالبراند موجود من زمان قوي بس الناس مش فاهمه. نعم الله ينور عليك. لما بنتكلم على السلام يبقى عندي ايه؟ اللي هو غصن الزيتون ده، تمام، والحمامه اللي هي بتطير. فهمتوا الفكره؟ شاهدوا الموضوع ان الموضوع ده موجود من زمان، بس امتى بقى بدات الناس تحس بيه؟ من ساعه ما بدا يظهر علم الجرافيك ديزاين في اوائل القرن اللي هو 1900 ده، القرن الكام؟ ال20. خلاص 1920 تقريبا ظهر موضوع الجرافيك ديزاين، وبدا الناس تعرف يعني ايه جرافيك ديزاين وازاي والرسومات وكلام زي كده. خلاص؟ فمن هنا ظهر الموضوع ان البراندنج بقى ليه قواعد، ولازم تعمل بالشكل الفلاني والشكل العلاني وكذا. حد عنده اي اشكاليه؟ طب احنا كده خدنا اول نقطه اللي هي ايه؟ البراندنج ايه هو؟ وايه الحاجات اللي لازم ناخد بالنا منها واحنا شغالين في البراندنج؟ وبعدين ان البراندنج موجود منذ قديم الازل. تعالوا نتكلم في النقطه اللي احنا كاتبينها دي وما جبناش سيرتها اللي هي الفيجوال ايدنتيتي. طلعوا لي ايه كل العناصر اللي انا لازم اخد بالي منها وانا بعمل فيجوال ايدنتيتي.
مش احنا بنقول البراند بتاعنا ده مبني، احنا كديزاينرز بقى، احنا هنا مش بنتكلم ماركتنج وايز، بس احنا كديزاينرز ايه اللي مطلوب مننا؟ لا، ان احنا نركز على شويه حاجات فيجوالي. ايه هم؟ اول حاجه لازم يبقى فيه كونسبت مبني عليه الشغل بتاعك. ما ينفعش كده تعمل لوجو، اي لوجو وخلاص، اي حاجه واكتب الكلمه. ما ينفع، في كونسبت. واخد بال حضراتكم؟ فلازم تبني على كونسبت. بعد ما بنيت على الكونسبت تطلع من الكونسبت ده حاجه لطيفه جدا اسمها ايه؟ اللوجو. اللوجو ده بيتكون من، او بيبقى شكله حاجه من 3 او كومباينيشن من 2 منهم او كومباينيشن من 3. ايه ال3 دول؟ اول واحده فيهم حاجه اسمها وورد مارك، هتكلم عنها بعد شويه. تاني حاجه اسمها مونو جرام. حد سمع اللفظه بتاعت مونو جرام دي قبل كده؟ حلو. تالت حاجه الايكون. كده احنا اللوجو خلص. كلام كويس؟ طيب اللوجو ده ليه شويه مواصفات. ايه المواصفات بتاعته؟ لازم احدد مجموعه الفونتس اللي انا هشتغل بيها. لازم احدد مجموعه الكالرز اللي انا هشتغل بيها. لازم احدد الباترن. على فكره الرسمه دي هتلخص لك كل البراندنج. لازم احدد الباترنز او الماتيريالز اللي انا هشتغل بيها. الناس بتوع 3 دي فاهمين يعني ايه ماتيريال. خلاص؟ لازم اشوف الايمجز هتتفاعل ازاي مع البراند بتاعي. فهمتوا الفكره؟ احنا لحد من دلوقتي لحد نهايه السيشن بنشرح الكلام ده كله. هو ده ليدا؟ نعم، ده الكورس بتاع ليدا وهتذاكروه. ذكرته قبل كده؟ هو ذاكروه تاني، ما ذاكروش يذاكروا تاني. بالمناسبه يا اخوانا انا مش بفتي، يعني انا كل اللي انا بعمله بشوف العلم اللي عند الاجانب وبفهمه وبنقله للناس بالطريقه اللي الناس تفهمها. فيعني انا مش اللي هو عبقري وانا اللي بخترع وبعمل. يعني برضه انا راجل غلبان على كده حاجه. تمام؟ بس ان شاء الله تعالى نقدر افيدكم وهنقول لكم خبرتنا احنا الشخصيه في البراندز. ازاي احنا بنبني براند صح. فاهم الفكره؟ طيب فرقم واحد عندك لازم يبقى عندك كونسبت، لازم تبني على الكونسبت، ما ينفعش. طب الكونسبت ده يجي ازاي؟ اقول بعد شويه. روك تيل تاخد حاجه منه. فخلينا متفقين انك عشان تبني لوجو او بلاش لوجو، عشان تبني براند محترم، فيجوال ايدنتيتي محترمه، لازم تبقى بنيها على كونسبت واضح جدا ومعروف انت عاوز تعمل ايه. بعد كده بتبني ايه؟ اللي هو اهم حاجه عندك في البراند. ده مش هو البراند، ده اهم حاجه في البراند، بس مش هو البراند. خد بالك ده دايما حتى تلاقي في الكورس لما تيجي تسمعوه هيقول لك ان لوجوز ايدنتيفايز براند. لوجو ايدنتيفايز يعني هو ايه؟ بيعرف البراند لكن مش هو البراند. فاهمين الفكره؟ يعني انا مثلا ممكن اشوف لوجو زي بتاع ايه مثلا؟ اللوجو بتاع رقميه، اختار اللوجو بتاع رقميه. لما ابص كده عليه من بعيد حتى لو انا مش شايف الكلام اللي مكتوب تحته، بس انا شفت اللوجو ده ده بتاع رقميه. فاللوجو بيعرف البراند لكن مش هو البراند. هل اللوجو ده هو الموظفين؟ هو العملاء؟ هو جزء بس عشان ايه؟ فيجوال ايدنتيتي للشركه. طيب اللوجو ده بيتعامل ازاي؟ بيتعامل يا اما واحده من دول يا اما ايه؟ كومباينيشن. الاولى اللي هي الورد مارك. الورد مارك اللي هي ايه؟ اللي هي اللوجو كله كلمه. اللوجو عباره عن كلمه. حد يديني مثال؟ جوجل صح؟ توشيبا. موبل بتاع الزيت، زيوت. شيل. رسالة. ايه؟ رسالة. لا رسالة فيها لعب شويه. لا هات براندز كبير، خلينا نلعب على البراندز كبيره شويه. سامسونج. بس سامسونج فيه لعب شويه، مش كله وورد مارك. هواوي. اتش بي. لا اتش بي مش وورد مارك. انا بحاول اخلطكم. اتش بي مش وورد مارك. في دايره حواليها قصدك مش حكايه دايره. اتش بي ليه فكره هقول لك عليها بعد شويه. ايسر مكتوب ايسر عادي. عظيم. ايسر كتاب عادي. اللوجوز دي كلها تحبوا اوريها لكم ولا انتوا خلاص عارفينها في دماغكم؟ مفيش داعي عشان بس نوفر وقت. فاللوجوز دي كلها عباره عن ايه؟ وورد مارك. يعني ايه وورد مارك؟ يعني اللوجو عباره عن كلمه. طب ينفع الشركه يبقى اللوجو بتاعها عباره عن كلمه؟ ينفع جدا كده. كلام كويس؟ زي مثلا شركه زي ايه؟ زي جوجل. الايدنتيتي بتاعت جوجل كلها مبنيه على ايه؟ على الكلمه نفسها. ان كل كلمه كل حرف ليه لون، فالالوان دي تبني الايدنتيتي بتاعتهم. كلام كويس؟ في هنا معلومه مهمه جدا.
لما تيجي تعمل لوجو وورد مارك، ودي حتى ليكم انتوا كديزاينرز ركزوا معايا، لما تيجي تعمل لوجو وورد مارك استخدم بيزك فونت كبدايه، بس بعد كده اعمل له مانيبيوليشن زي ما انت عايز. يعني مثلا ممكن انت تستخدم تايمز نيو رومان مثلا، فالتايمز نيو رومان شكله كده خلاص مثلا ف الله استنى طيب ماشي مش وقت بس هو بنعلم الحال يا اخي. طيب ركزوا معايا. فالتايمز نيو رومان شكله كده، اللوجو الحرف الام شكله كده. انا هستخدم لوجو مثلا اسميه مصطفى، وعاوز استخدم الفونت اللي اسمه ايه؟ تايمز نيو رومان. هروح بس اعمل ايه؟ اعمل حركه لطيفه شويه. بدل ما هو في السنه بتاع السنسور دي هروح اعمل ايه؟ شيلها على الاقل من فوق بس. يعني انا عملت مانيبيوليشن بسيط جدا في اللوجو، شلت بس ايه من فوق. على فكره جوجل اللي جرى البراند بتاعها كويس هيلاقي ان الخط اللي هم مستخدمينه حرف الاي فيه شكله كده. فهم لما جم عملوه في اللوجو عملوه ازاي؟ عملوه كده. حد خد باله؟ هو عمل مانيبيوليشن في الخط. ارسمها لكم تاني ولا شايفينها؟ هم الخط اللي هم مستخدمينه، الخط الاساسي مش عارف اسمه مش فاكر المشكله بتاعت حرف الياء بتدل على الاختلاف بين الله ينور عليك. تمام. لا هو انت لازم تغير عشان تعمل وورد مارك مظبوطه، لازم تغير. كلام كويس؟ ده بالنسبه للحته بتاعت اللوجو. كلام كويس؟ دي الوورد مارك. حد عنده اي تساؤل في الوورد مارك؟ حد عنده اي مشكله؟ خش على بعض. احنا هنمشي ان شاء الله قبل الست عشان لو الناس مستعجله ولا حاجه. الموضوع اللي بعد كده المونوجرام. يعني ايه مونوجرام؟ المونوجرام هو زي اتش بي. اشمعنى اتش بي مونوجرام؟ لان اتش بي هي اختصار كلمه هاولت باكرد. صاحبه الشركه اسمها كده هاولت باكرد. فهو ايه اسم تجيل، فاحنا هناخد الحروف الاولى من الاسم ونعمل بيها لوجو. اي بي ام اختصار كلمه ايه؟ انترناشونال مثلا. انترناشونال بزنس ماشينز. الله ينور عليك. ايوه فاهم. انترناشونال بزنس ماشين هو ده الاي بي ام. بس هل انت سمعت اللفظه دي قبل كده؟ ما سمعتهاش. من كتر ما انت سمعتهاش نسيت. حد سمع هاولت باكرد قبل كده؟ نسيت الاسم الاساسي فتعودت على الاسم ده، فبتحول الموضوع اللي هو اسمه ايه؟ مونوجرام. زي ناسا ليهم لوجو في وورد مارك بس الوورد مارك دي مكتوبه الحروف ناسا NASA. هل ناسا هي اسمها ناسا؟ لا ال NA دي اللي هي ناشونال مش عارف ايه صح؟ اسوسيشن قصص يعني. فالقصص دي كلها اسمها ايه؟ اسمها مونوجرام. يبقى المونوجرام احنا بناخد الانيشيالز الحروف الاساسيه في اللوجو بتاعي وبعمل بيها لوجو. ادوني امثله. انا قلت اتش بي وقلت ايه؟ قلت ناسا. قولوا انتوا امثله. بي ام دبليو. لا بي ام دبليو عندها ايكون. لا كي اف سي ماشي بس هم عندهم ايكون. بس يمكن حاجتين ساكن لكن ما احنا قلنا لوجو كومباينيشن على فكره. بيقولوا اللي انتوا اللي بتقولوه صح، بس انا عاوز حاجه بيور. هي اصلا مش لوجو، هي اصلا وورد مارك بس واخدين منها الحروف الاولى بس. قول يا حاج. دل وورد مارك ولا مونوجرام؟ لا دل وورد مارك. لان هي دل يعني اختصار كلمه ايه؟ واحد اسمه ديل مايكل. لا يبقى وورد مارك. ليه؟ لان دل دي مش حروف مختصره، مش واخدين حروف. يعني مش دي مثلا ديبريشيشن، الايه مثلا ايموشن اي بجد. فاهم الفكره؟ مفيش الكلام ده. لا مش واخدين. احنا مش واخدين الحروف الاولى هنا. لازم تكون اختصارات البدايات بتاعت كل الحروف. سكك حديد مصر. نعم؟ سكك حديد مصر. سين ح ميم. فعلا والله ده مونوجرام. بس يعني احنا عاوزين حاجه جلوبال. فكروا جلوبال. قول يا ابني. في دماغك حاجه؟ طيب انا غششنا على حته كده. اي حاجه. لا انا عادي، انا بفكر معاك. كارير بالمناسبه اللي هو تكييف الهواء الاير ده. NEC ده بتاع مصر اللي مصر؟ لا NEC اختصار حاجه صح؟ يبقى مونوجرام. الفيفا بس الله يكرمك. تي ده بيخسر كلمه ايه؟ تيليكم ايجيبت ده صح كده؟ فهي برضو دي تنفع مونوجرام. انتوا الفكره؟
حد عنده اي مونوجرام تاني عاوز يقوله؟ انا بس بشرح دول ليه، عشان بعد كده لما اجي اقول لك ازاي تعمل لوجو. ففهمتوا اول حاجه، يا اما نكتبها كتابه عاديه ونعمل مانيبيليشن للتايبوجرافي بتاعتنا عشان تبقى بتاعتنا احنا. خلاص؟ زي ما هتشوفوا في الكورس هو بيشرح على اللوجو بتاع موبيل، يقول لك كانوا استخدموا خط معين وبعد كده عشان يخلفوا الخط ده عن خط فرحين صغر الاو شويه وكبر الام وعملها غير من بالنسبه جد. لتأليف الخطوط، يعني شركه تألف خط معين يبقى ممكن تألف عادي مفيش اي مشكله، ده بتاعك وخلاص. خير وبركه. انا بقول لك لو انت هتستخدم خط موجود ايه الحل؟ تمام؟ لو موجود زي بتاع العربية خلاص. بتاعي فايس في عربيه اسمها اللي هو الدبليو ده دبليو في مع بعض ده ممكن يبقى ايكون. لان انا في الاخر انا مش شايفه حروف، يعني مش هجيب حد مثلا في الشارع يقرا، لازم تقف وتركزي عشان تطلع الحروف. خلاص؟ طيب ما هو ده ممكن نقول ان ده كومباينيشن، ان الراجل لم الحروف اللي هي المونوجرام مع الايكون اللي هو الدايره وطلع اللوجو بتاعه. فاهمين الفكره؟ اخر حاجه الايكون ده واضحه جدا، زي ايكون زي رقمين. اللوجو بتاع الرقميه ده ايكون ليه؟ دايره وفي شويه تكست. فاهمين الفكره؟ طيب بعد ما خلصت انت وعملت كومباينيشن، وهقول ازاي تعمله لان هو الاهم نقوله دلوقتي. ازاي نعمل كونسبت؟ عشان تعمل كونسبت في شويه حاجات هتعملها كده، ركزوا معايا الكلام ده مهم وحلو جدا. ازاي نعمل كونسبت؟ ازاي اطلع الكونسبت بتاعنا؟ في حاجه بنعملها اسمها كرييتيف بريف. كرييتيف بريف اللي هو البريف في الرغيف. كرييتيف بريف اللي هم اللي احنا قاعدين بنحكي ونعيد ونزيد فيهم كل شويه، اللي هم الفايفز تروح تسال العميل انت مين؟ تساله مين العملاء بتوعك؟ مين المنافسين بتوعك؟ عاوز تعمل اللوجو ليه؟ فاهم الفكره؟ انت بتعمل ايه؟ ايه المزايا اللي عندك؟ الار اف بي اللي احنا بنتكلم فيه. تروح تساله كده شويه اسئله. بعد ما تسال شويه الاسئله بيجاوب عليها، تروح تساله شويه اسئله ثانيه ريليتد ار اف بي بقى بس للايه؟ للبراندنج. تقول له ايه الالوان اللي انت بتحبها؟ ايه اللوجوهات اللي انت بتحبها؟ ايه اللوجوهات اللي انت بتكرهها؟ فاهمين الفكره؟ ايه الخطوط اللي انت بتكرهها؟ ايه الخطوط اللي انت بتحبها؟ ما انا ببني بقى اللوجو صح؟ هل بتحب الباترن الاسلامي ولا الباترن القبطي ولا فاهمين الفكره؟ بلعب على كله. وهو بقى حد يقول والله حط باترن كذا، حط ماتيريال كذا، فانا باخد بس منه، انا لسه ما عملتش حاجه، انا بس بعرف دماغه فيه ايه. فاهمين الفكره؟ انا بقول لكم كونسبت زي اللي احنا طلعنا بيه بتاع رقمين. حظكم وحش ان انا مسحت الكونسبت القديم، مش عارف مسحته ولا لا. والله لو موجود هيبقى حلو جدا. هوريكم ازاي فكرنا، ايه اللي خدناه في مراحل لحد ما طلعنا الكونسبت نفسه. مش عارف الدنيا واضحه؟ واضحه ولا ايه؟ مش بالمناسبه ايه احسن برنامج اعمل بيه اوعوا حد ابوس ايديك، اوعى حد يفكر يعمل لوجو بالفوتوشوب. فوتوشوب وبعدين حولته للتسجيل. طيب مش كده. فين احنا كنا هنعمل حاجه ايه هي؟ هنوريكم البراند بتاع رقمين. والله مش عارف هلاقيه ولا لا، بس لو لقيته هيبقى حلو قوي يعني. ايوه ترايز دي المحاولات. حظه حلو والله. تخيلوا ده كان له رقمين في البدايه. ده كده اصلا كويس ما اتعملش. بس هو كان هدفه ايه؟ احنا اصلا هدف صح؟ لا بس احنا اصلا بيحب لنا الاربعه. انا اللي قلت له الفكره، انا قلت لمحمد وحيد على الفكره دي. قلت له احنا شركه ماركتنج، فالماركتنج ميجافون. طيب فده كان المحاوله الاولى للوجو بتاع رقمين، دي اول محاوله لسه ما فكرنا. فزي ما بقول لكم احنا بصينا لقينا ان احنا ايه؟ احنا شركه ديجيتال سوليوشن صح؟ انا بقول لكم ازاي الكونسبت جه. فاهمين الفكره؟ ركزوا عشان ما تتوهوش معايا، احنا هنا في الكونسبت لسه. فقلنا ايه؟ طب بص كده يا محمد، احنا شركه رقميه فهنستخدم بيكسلز حلو. واحنا عاوزين نقول احنا كريتيف هنعمل ايه؟ لمبه. واحنا شركه ماركتنج فهنعمل ميجافون. اسمها دي الجلوز بتاع اللمبه هو الميجافون. فاهمين الفكره؟ يعني مش عارف انتوا لاحظتوه ولا لا؟ بعدين لما جينا نفكر يا ابن العبط ده، انا معلش انا بعيد تاني عشان التسجيل.
خلاص؟ ايه ابن العبط ده؟ ده احنا قلنا ان المفروض ايه اللي يحصل؟ احنا شركه ديجيتال سولوشن، طيب يبقى دي معانا. طيب هل احنا بنعمل ماركتنج بس؟ لا، يبقى دي مش معانا. احنا مش بنعمل ماركتنج بس، احنا بنعمل ماركتنج، بنعمل ايه؟ ويب سايتس، بنعمل موبايل ابلكيشنز، وممكن نعمل ماركت ريسيرش، وممكن نعمل اي ار بي سيستمز فيما بعد، سوفت وير ديفلوبمنت، ممكن ندخل في قصص كثيره. فاحنا قلنا احنا ديجيتال، اي حاجه ديجيتال نقدر نعملها. حلو؟ فيها ماركتنج، فيها سيلز، فيها وات ايفر نقدر نعملها. يبقى قلنا مش هينفع ندخل. طب فكره اللمبه، فكره اللمبه اللي هي الكريتيفيتي دي، قعدنا نفكر طب ما هو احنا اصلا بتوع الماركتنج لازم يبقوا كريتيف. الناس اللي بتعمل ديجيتال سوليوشن لازم تبقى كريتيف. فما فيش داعي ان احنا نجيب سيره اللمبه. ليه؟ لان اصلا الشركه ما فيهاش كلمه كريتيف. الشركه فيها ايه؟ ديجيتال بس. فمحمد فكرتوا الاسم ولا لسه؟ نعم؟ فكرتوا الاسم؟ انا بس عاوز اوصل الاسم كان رقميا، احنا مختارين الاسم من البدايه. بالمناسبه انا مش بشرح براندنج للماركتنج، ركز عشان ده سؤال مهم جدا على فكره. مالناش دعوه بالاسم. احنا بيجينا بيقول لنا عندنا شركه اسمها كذا وبتعمل كذا وي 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 وي، اعمل لي اللوجو بتاعها. احنا كديزاينرز ده اللي مطلوب مننا. لكن لما اجي اقعد مع الشباب بتوع الماركتنج اشرح له واقول له ازاي تختار اسم حلو، واخد بالك، وازاي تحدد اهداف البراند بتاعك، ونعمل حاجه اسمها براند استراتيجي. انتوا مالكوش دعوه بيها. انتوا المنتج النهائي اللي انتوا بتطلعوا بيه حاجه اسمها CIM. حد عارف اختصار ايه؟ هو اديله شوكولاته. كوربيتال دي ايه؟ كده هتاخد نص شوكولاته. مثلا ايه؟ مانجمنت. انت قلت ايه؟ قول يا حاجه، ده انت المفروض عارفاها يعني. انت ده المنتج النهائي بتاعك، كوربريت ايدنتيتي مانيوال. فانت باخد نص شوكولاته. خلاص؟ فكرنا بده. فاحنا لقينا ان اللوجو ده مش هينفع. فرحنا قلنا ايه؟ طب احنا عايزين البيكسلز. بس بعدين لما جينا عملنا البيكسلز للاسف انا مش لاقي الصوره دي، فهرسمها لكم انا. قلنا ايه؟ قلنا ممكن نعمل مربع، والمربع ده ايه؟ طلع منه شويه بيكسلز. فاكس كده تراديشنال جو. وبعدين ايه المربع ده معناه ايه؟ فاهمين الفكره؟ لا مش هينفع. ايه؟ طب خلاص يبقى نعمله دايره. حلو الدايره، حلو. احنا لسه لحد دلوقتي ما كناش عارفين الدايره دي احنا عملناها ليه. بس بعدين لقينا ان الدايره دي، طب ما الدايره دي بتخدم الهدف بتاعنا اللي هو الكوميونتي. يعني الفكره، يعني انا عاوز اقول لكم، انا بقول لكم صراحه، انا بعلمكم ان احنا ما وصلناش للدايره عشان الكوميونتي. لا، ده احنا جبنا الدايره وبعدين قلنا طب ما نربطها بالكوميونتي. فاهمين الفكره؟ انا بقول لك ازاي وصلنا للبراند في الاخر. وبعدين محمد قال طب نبدا نطلع بيكسلز من الدايره، اللوجو بتاعنا. كلام حلو. وبعد كده راح قال لك ايه؟ طب نبدا نعمل ايه بقى؟ نحط هنا ميجافون. يا ابني اللي رجعنا للميجافون تاني. قال لا نجرب نحط ميجافون. عشان ايه؟ عشان يبقى شكل اللوجو حلو. انا والله كان نفسي يبقى الحاجات دي موجوده عندي، كنت هتستمتع. بس هم موجودين عندي في المسجز، انا بعمل لهم داونلود وانزلهم ان شاء الله عشان تشوفوا. تمام؟ فبعد كده قلنا لا، طب احنا ما قلنا احنا مش بتوع ماركتنج بس. قال لك طب خلاص نعمل ايه؟ نعمل دي، وكل شويه نعمل اللوجو 4 أو 5 مثلا ايه؟ صور، ونحطهم كلهم في شكل دايره زي زمره كده. فيبقى مثلا هنا في ميجافون، وهنا مثلا في ايه؟ مثلا ايدياز، فتحط لمبه، وهنا. فاحنا ايه لقينا ان ده هيبقى مولد كده. مولد. فاحنا قلت له طب بص يا محمد، والله العظيم كنا قاعدين في القهوه بتاعت الكلام دي. يعني القهوه دي عظيمه، ليها دور كبير معانا. فقلت له بص يا محمد، احنا مش حاجه سيمبل. احنا ديزاينر وعارفين ان الترند دلوقتي هو السيمبل. صح كده؟ ايه سحبنا العبط ده؟ رحنا مسحنا كل الايكونز اللي كانت موجوده دي، وبصينا كده ايه ده؟ ده باين عليه حلو. بس على بركه الله. كان لونه ايه ساعتها؟ كان لونه احمر. ركزوا عشان اقول لكم وصلنا ازاي للفكره. فكان لونه احمر. طب احنا عايزين نعمل ايه؟ بص يا شمس، ممكن نعمله زي ابل زمان. حد فاكر ابل زمان كانت شكلها ايه؟ كان كذا لون. فقال لي هناخد من المربعات دي الوان، بحيث يبقى لون 2 3 4 يبقى في تنوع كده. يبقى احنا كده ايه؟ بنقول على فكره التنوع. بس يقول لك احنا عاوزين نقول في الاخر ان احنا ناس فيري بروفيشنال، لان الناس عارفين ان اي شركه بتفتح في الصعيد بتبقى ايه؟ بطيخ. فقلت له ايه لون البروفيشناليزم؟ قال لي ازرق. وش؟ طب ايه الازرق اللي الناس عارفاه؟ هي دي بقى الحته اللي احنا لعبناها. اكتر ازرق الناس عارفاه فيسبوك. خدنا الازرق بتاع الفيسبوك بالظبط. هو لو انت فتحت الازرق بتاع الرقميه مع الازرق بتاع الفيسبوك هتلاقيه هو.
ليه؟ انا بلعب على حته الايكوتي. فاهم الفكره؟ انا عاوز ابقى اللون الازرق ده يلزق في دماغ الناس زي ما الفيسبوك لازق في دماغ الناس. فاهمين الفكره؟ دي بنلعب على حته البراند ايكوتي. انا هنا بقول لك ليه الاختيار كان بعنايه. طيب سؤال لطيف، احنا كده خلصنا جزء من اللوجو بتاعنا اللي هو ايه؟ الايكون. خلاص؟ طيب الايكون احنا ما عملناش مونوجرام، بس المفروض نعمل ايه؟ الوورد مارك. الوورد مارك عشان نطلعها، انا هنا بقول لك المعاناه اللي احنا عملناها في الايكونز. بالمناسبه دي لو انتوا هتيجوا تعملوها فيما بعد اعملوا الاتي. هات شيت كده وهتلاقيها على فكره مشروحه بالفيديو كويس. احنا هنا عملناها شعبي كده مع نفسنا، لكن ستاندرد تعمل كده. تجيب صفحه وتروح جاسمها مثلا 9 او 12 او وات ايفر، وترسم في كل واحده كونسبت مختلف. خلاص كده انت خلصت ايه؟ الايكون. حلو جدا. وتروح جايب شيت ثانيه وتقسمها برضه 9 مثلا، وتروح تعمل ايه؟ في كل واحده مونوجرام مختلف. حلو. وتروح جايب شيت ثالثه وتقسمها وتعمل في كل واحده ايه بقى؟ وورد مارك مختلف. الله ينور عليك. بس دي احنا بنعملها حبي، لكن لو انت بتعمل فعلا حاجه اسمها براند بوك، كتاب بقى بتاع البراند، لازم تشرح كل اللي انت عملته وازاي وصلت للكونسبت ده. اللي عاوز يشوف براند محترم جدا يشوف البراند بتاع بيانات، هو بيقول محمد بعد شويه تحفه. لا ناس فاهمه يعني ايه براند بوك، يعني ايه تعمل براند صح. يعني الفكره؟ فالمهم هتيجي هنا عند وورد مارك وتقعد ايه؟ تكتب 1 2 3 4 تكتب كذا كلمه. تعمل ايه بقى؟ لا دي مش حلوه، دي مش حلوه، دي مش حلوه، دي مش حلوه، دي مش حلوه. يبقى طلع لك كام؟ بدول بس. خلاص؟ نيجي هنا في المونوجرام. لا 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 دي بس. خلاص؟ ممكن تطلع واحده بس، ممكن ما تطلعش في حاجه خالص، ارسم واحده تاني. فهمت الفكره؟ تعالى هنا في الورد مارك، ده برين ستورم. الشباب كانوا بيتكلموا عنه، ده برين ستورم. خلاص؟ هنا وورد مارك مش حلو، ده مش حلو، حلو الاربعه دول حلوين. بعد كده نعمل ايه؟ نحاول بقى نعمل كومباينيشن، نبدا بقى نركب على بعض. طب دي فيها دايره شويه كده، دي شكلها فيها دايره. يبقى لما اجي اخد مونوجرام اخد مونوجرام في دايره. لان انا دي مثلا عجبتني اكتر، يبقى انا هاخد دي عشان فيها زي ايه كيرف كده، وهاخد دي برضه عشان فيها زي كيرف، وهاخد دي مثلا عشان فيها زي كيرف. واروح جايب الثلاثه دول واروح حاططهم مع بعض. شوف شكلهم ايه. فبالتالي لما احنا وصلنا للوجو بتاع الرقمين، اظن هو ده. فقلنا ايه؟ طب حلو، ادي اللوجو، خلاص خلصنا الايكونيك. احنا ما عملناش على فكره مونوجرام للرقمين عشان الناس ممكن تسال فين المونوجرام؟ مفيش. تمام؟ ليه؟ لان احنا كلمه واحده مفيش اختصارات. تمام؟ لو اعمل مونوجرام بالمناسبه الرقميه اعمله ايه؟ مثلا ار ده ممكن حرف الار بس. ازاي؟ بالمناسبه نسيت اقول لكم ان احنا اللوجو ده كنا عاوزين اصلا نعمله حرف ار مش دايره. حرف ار مبكسل. فاهمين الفكره؟ يعني حرف الار اهو وعند النهايه بتاعته هنا ايه؟ في بكسل يعني. كان هيبقى اللوجو كده، قلنا لا اتهرجت ب 50 فيلم. تمام؟ فده اللوجو اللي احنا وصلنا له. ليه اخترنا الخط ده تحديدا اللي هو الفي اي بي روي ده؟ ليه اخترناه؟ ده اصلا دايره. الله ينور عليك. شايفين كميه الدوائر اللي هنا؟ كله دوائر، كله دوائر، كله دوائر، حتى الكيرفات كلها دوائر. فاهمين الفكره؟ كله دوائر. فده ليه اخترنا الخط ده تحديدا؟ ولذلك حتى انت لما عينك توجع عليه بقى شيك ماشي معاه، تحس ان الخط ماشي، تحس ان هو معمول كله من الاول للاخر، مع ان ده خط جاهز ودي دايره ودي بكسلات يعني. مش انا اللي راسم، هو ايه جاي جاهز يعني، احنا ركبناه على بعض بس. فاهمين الفكره؟ فدي الكونسبت، ازاي نوصل للكونسبت؟ عرفتوا ازاي توصل للكونسبت؟ اولا بتعملوا حاجه اسمها كريتيف بريف، بتجاوبوا على الاسئله ودي تقعدوها مع العميل تسالوه انت عاوز ايه. وبعد ما تخلصوا كريتيف بريف تقعدوا تعملوا الكونسبت. تعملوا ايه؟ تعملوا المراحل دي. تعملوا 3 شيتس، واحده فيهم ايكون، واحده فيها مونوجرام، واحده فيها وورد مارك. وبعد كده تبدا تعمل كومباينيشن بين الثلاثه. انت ممكن تلاقي ان انت مش محتاج مونوجرام خالص زي ما عملنا احنا فين؟ في رقم خالص مفيش ده. ابدا بقى اختار من دول واركب مع بعض. ممكن بالمناسبه حاجه دي تروح مركبها مع دي ومع دي وتشوف مين فيهم احلى. فاهمين الفكره؟ وخد راي كذا حد وقول له انت بتعمل ايه، وهل ده
موافق للكونسبت ولا لا؟ في ناس لما قلنا لهم اللوجو ما عجبهمش، مش مشاكل، بس بيوصل الرساله ولا لا؟ طب ما اللوجو بتاع نايكي مثلا بالعبط اللوجو مثلا بتاع بلاش قبل عشان قبل المفهوم التفاح، اللوجو بتاع ايه؟ اديداس. اديداس اللوجو بتاعهم شكله كده تقريبا صح؟ مش عارف لو في مسدس تحتيها بقى يعني كده تقريبا هو كل مش عارف يعني ايا كان يعني مهم وتقدر بقى، بس المهم ان هو اللوجو شكله كده. ايوه ايه ده معناه ايه؟ عارفش، بس هو ممكن تحوله ان هو كوتشي، ان هو كوتشي صح؟ لا كوتشي. احنا حطينا فيه الكوتشي بعد ما لا بس انا بقول لك يعني ممكن تحول، لكن هو اللوجو معناه ايه مش عارف. وبالتالي رقميا اصلا احلى حاجه فيها السمبلسيتي. يبقى احنا كده ايه؟ خلصنا الجزئيه بتاعت اللوجو وخلصنا معاه الفونت والكلام. سؤال مهم دلوقتي، احنا محتاجين نعمل باترن. يعني ايه باترن؟ يعني خلفيه كده تتحط في الظهريه تتكرر معايا كل شويه عشان ممكن تعمل لي شكل لطيف، تدي ايدنتيتي للبراند بتاعي وهكذا. زي مثلا خلفيات انتم ممكن تحسوا بيها، احنا في ست البيت الخلفيه بتاعتنا باترن اسلامي، الباترن الارابيسك اللي هو الموزكس ده، تمام؟ ده الباترن بتاعنا. اي ارابيسك ينفع معانا، هم لازم ما عندهمش ايدنتيتي، بس لو احنا بنتكلم صح المفروض يبقى عنده ايدنتيتي واضحه جدا وباترن معين بس هو اللي شغال بيه عشان يثبت في الشغل كله. بس هو عشان عمليه هايصه ومفيش ايدنتيتي فالدنيا ايه؟ اي باترن اسلامي وخلاص، بس في باترن. فاهم الفكره؟ لا احنا هنا في رقميه ايه الباترن بتاعنا؟ لا فاكرين اللوجو نفسه البكسلات دي هي الباترن، بناخد دي ونكررها، دي اللي هي الحته اللي فوق دي وتتكرر معايا، فهو ده الباترن بتاعي. فهمتوا الفكره؟ طيب ايه كمان عندنا؟ الايمجز عاوزك تبدا تشوف الصوره نفسها. لو انا جبت اي صوره من الشارع وريني اللوجو ده هيتفاعل معاها ازاي؟ نعم هينفع معاها ولا لا؟ وبالتالي هتحط الصوره دي بالالوان كلها بقى، ابيض كله، اسود كله، الالوان بتاعتك ابيض كله، اسود كله، اللون الاساسي بتاع اللوجو. مش دي دلوقتي تاني لازم تحط اعتبار ان انت هتجيلك اي صوره من الشارع وتحط عليها اللوجو. فاهم الفكره؟ فانت لازم تجيب لي مثال يوضح لي ان انا لما اجي احط صوره هتشتغل الدنيا حلوه جدا. فهمتوا الفكره؟ حد عنده اي تساؤل؟ يعني غير لون اللوجو نعم؟ غير لون اللوجو ولا تغير لون اللوجو بثلاث الوان بس، ايه هما؟ ابيض واسود واللون الاساسي بتاعنا. ينفع استخدم في اللوجو كام لون؟ ات ماكسيمم 5 الوان. لا عشان يبقى كده فوق ات ماكسيمم 5 الوان. خلاص؟ ينفع تستخدم كام خط؟ ات ماكسيمم 1 تايب فيس. مش 1 فون، 1 تايب فيس. طبعا الناس فاهمه يعني ايه تايب فيس. تايب فيس يعني مجموعه الوان، مجموعه خطوط، في واحد فيهم بولد، في واحد ايتاليك، في واحد بس هو لازم هو خط واحد اللي هو في اي بي راوي في الحاله بتاعت الرقم. فاهمين الفكره؟ بالتالي ايه الفيجوال ايدنتيتي بقى اللي احنا بنحكي عليها من الصبح؟ هي اللي بتبني البراند ايكوتي. ان انا اي حد ماشي في الشارع يعرف ان ده شغل رقم. اي حد بيفتح صفحه على الفيسبوك ويشوف النيوز فيد ويظهر له بوست يعرف ان البوست ده تبع رقمين. عرف منين؟ عرف من دول، عرف من اللوجو، عرف من الفونتس اللي بتستخدمه، عرف من الكالرز، عرف من الباترنز، وعرف من الايمجز. في ناس في الايدنتيتي بتاعتها بتحافظ على الايمجز يبقى ليها شكل معين. عارفين دي معموله فين؟ شوفوا الشغل بتاع مهند في ايزك. كل ما تنزل بوست البوست في ايدنتيتي معينه في الديزاينز اللي هي ايه؟ الصوره الهاي ريزوليوشن ايمجز اللي معموله مثلا عليها جراي سكيل ومحطوطه في ايه؟ زي لي اوت كده، زي اللي بيعملوها في نكس، بتعملوها انتوا في نكس صح؟ فهو ده ان الصوره مثلا ظاهريه والصوره دي معمول عليها جراي سكيل، دي اسمها ايمجز، دي ازاي انت تشتغل الايمج. وبالتالي وانت بتجلب هتصدف البوست ده معاك هتعرف ان هو بتاع نكتس او مثلا بتاع ايزك او طبعا احنا ما بنقولش ان دي حكر على براند، بس الشاهد في الموضوع ان هي من كتر ما انت اتعودت عليها على البراند ده عرفت هي بتاعت ايه، وبالتالي بنيت ان عندك الفيجوال ايدنتيتي، وبالتالي قدرت احدد البراند ايكوتي ولا لا. فهمتوا الفكره كده؟ يعني وانا بجلب اي حاجه صفراء وفيها نقط كده انكتس، اي حاجه زرقاء وفيها خط وفيها صوره يبقى ايزك. فاهمين الفكره؟ طيب سؤال مهم جدا. خلاص عملنا الحمد لله اللوجو واخترنا الكلام المحترم ده وعاوزين نوريه للعميل. توريه للعميل ازاي؟ تعمل حاجه اسمها برزنتيشن.
ركز عشان الكلام ده خطير. ما ينفعش تروح للعميل تقول له بص يا باشا ادي فولدر فيه اللوجو حلو، طب نطلع بقى كده نعمل باك سبيس ونجيب الفولدر اللي وادي فولدر عشان البيزنس كارد وادي فولدر عشان ما ينفعش الكلام ده بطيخ. في حاجه اسمها برزنتيشن موك ابس. برزنتيشن موك ابس يعني ايه؟ تمبلتس جاهزه كده، ديزاينات معموله 3 دي، ديزاينات حقيقيه بس فاضيه. كل المطلوب منك انك تجيب اللوجو بتاعك تروح راميه في الديزاينات دي بحيث وريني شكل اللوجو لما نبدا نطبعه بقى ونستخدمه على البنرات وي. فهمتوا الفكره؟ طب نعملها ازاي دي؟ عن طريق حاجه اسمها برزنتيشن موك ابس، وهوريكم حاجه مثال عليها. خلاص؟ طب عملنا البرزنتيشن لكن ما عملناش الايه؟ المهم جدا عندنا اللي هو ايه؟ سي اي ام. سي اي ام اللي هو الكوربريت ايدنتيتي مانيوال. ايه اللي احنا بنعمله؟ بالمناسبه اوريكم البرزنتيشن بالمره عشان ولا اوريكم الاثنين على بعض لان هم الاثنين موجودين في نفس الفولدر. خلاص؟ فالسي اي ام هو الكوربريت ايدنتيتي مانيوال. ده بنقول فيه ايه؟ ركزوا معايا. ده بقول فيه بقى انا اللوجو نفسه ايه الكونسبت اللي اتبنى عليه؟ بشرح عشان لو حد هيستخدم البراند بعد كده. ما هو المانيوال ايه الفايده منه؟ حد هنا ديفلوبر، الناس ديفلوبرز يفهموا الكلام ده. بنعمل حاجه اسمها دوكيومنتيشن للبرنامج اللي احنا بنعمله. دوكيومنتيشن مانيوال للبرنامج عشان لما واحد يجي يعدل في الكود بعد كده يبقى فاهم اللي جابه عامل ايه. فاحنا عاوزين كديزاينرز برضه نعمل نفس الموضوع ده. نساعد اللي هيستخدم البراند ان يستخدمه صح. يعني محمد وحيد والله ودي شهاده انا اعتز بيها، قال لي انا احلى براند عملته في حياتي رقميا. بقول له يعني ده عادي يا ابني انت عملت احلى منه قبل كده. قال لي ليه؟ قال عشان انت عرفت تستخدمه صح. فاهم الفكره؟ قال لي انا فخور بشغلك في رقميا عشان عرفنا نوظف البراند صح. فهمت الفكره؟ لان هو بنفسه اشتكى ان هو كان في عميل اتعامل معاه نديله البراند ونديله المانيوال بتاعه وخلاص يجي راح عمل ايه؟ وقلت لكم عليها قبل كده دي. كان عامل ديزاين لشركه والشركه مديها لون ازرق واسود وخلاص زي الفل. فراح جاي له واحد بقى عشان يخلي ايه اللوجو يظهر وينزل في الشاشه وكلام زي كده خلاه احمر فاصفر. انا بنيه على كونسبت، انا مختار الالوان دي لهدف. تيجي انت تخرب لي الدنيا. طبعا هو كان من قدامه ايه يا ابني ده؟ يخرب بيت سنينكم على بيت اللي علمكم البراند يعني. فاهم الفكره؟ فشاتوا الموضوع بس عشان ما اطولش عليكم الجزئيه دي ان انت لازم تكون بتعمل برزنتيشن عشان توريه للعميل وكوربريت ايدنتيتي مانيوال عشان اللي هيجي يستخدم البراند بعدك يعرف يستخدمه صح. يعرف ايه الفونتس اللي انت اشتغلت عليها، يعرف ايه الكالرز، يعرف ايه الباترنز، يعرف ايه الايمجز هتتعامل معاها ازاي. فهمتوا الفكره؟ بس ده موضوع البراند دي. الحمد لله رب العالمين. تعالوا بقى نوريكم مثال. انا خلاص والله يعني ما تخطوش. الساعه كام؟ 6 عظيم. ان شاء الله معانا اقل من 10 دقائق. عاوز اوريكم واحد من احسن الناس اللي بيشتغلوا براندنج في اسيوط. عرفتوه طبعا صح؟ مين احسن الناس اللي بيشتغلوا براندنج في اسيوط؟ محمد وحيد. ما شاء الله عليه. لو دخلنا على الصفحه بتاعته انا شخصيا لما احب اعمل براند انا مش بعمله بنفسي، انا بخلي واحد يعمل. تمام؟ كل ميسر لما خلق له. هو الراجل شاطر في الحته دي اديها له. ولذلك حتى الصفحه بتاعته على بيهانس ايه هي؟ بي.نت. حد عارف؟ لا مش صح الفكره. البرانداتي. مش عارف صح كده ولا لا. هو الراجل بيقول انا بتاع براندات. فاهمين الفكره؟ فيا مسهل يفتح بس اوريكم الدنيا فيها. بعيد عباد ما يفتح طيب اوريكم رقميه واللي عمله محمد فيها. تعالوا نشوف كده البراند بتاع رقميه. البراند بتاع رقميه ادي اللوجو. فالراجل ايه؟ خلص اللوجو وايد، لازم تخلص اللوجو وايد ولازم تخلصه ايه؟ هوريزونتال يعني فيرتيكال وهوريزونتال. تمام؟ ولازم تطلع الكلام لوحده، التايبوجرافي لوحده، ولازم تطلع الصوره لوحدها، الايكون لوحدها، الوورد مارك لوحدها والصوره واحده عشان انت بعد كده وانت شغال تعرف تشتغل. بعد كده مطلع شوف حتى بص مطلع ايه؟ طلع الفيكتور اللي انت هتشتغل بيه. انا بس بقول لكم الراجل ده فاهم فعلا شغله صح. ركزوا عشان انتوا المفروض تعملوا كده. لما حد عميل يطلب منك براندنج، لما امال ده يقول لك ليه ال 3000 جنيه عليه؟ مش هو مديك كل حاجه، انت محتاج منه ايه؟ مش هيقيس لك كل حاجه عشان تقدر تشتغل بيها على طول. فاهمين الفكره؟ فعامل لك اللي حضراتكم شايفينه ده اللي هو ايه؟ الباترن اللي انا هشتغل عليه. مش بس اداهولك كده لوحده، لا اداهولك ابيض كمان.
عشان لو انت عاوز تشتغل مفرغ، عفوا، عشان لو انت عاوز تشتغل عليه مفرغ. وعمل كمان حركه لطيفه، عمله كباترن، تقدر تستخدم نفس الباترن ده في الشغل بتاعك. فهمتوا الفكره؟ ركزوا والله كلام مهم. عاوز اقول لكم ان محمد ليه في الديزاين سنه بس مطلع الشغل اللي حضراتكم شايفينه. فالفكره مش بعدد السنين، انا بقول محمد احسن مني في البراند فعلا والله ما شاء الله عليه، بس الفكره بالشغف. هو الراجل بيحب البراندنج بس مش عاوز يشغل نفسه في حاجه ثانيه. انا بتاع براندنج. فهمتوا الفكره؟ طيب تعالوا نشوف ده. اول حاجه اداها لي اللوجو، فده لحد دلوقتي هو ما عملش لا عمل كوربريت ايدنتيتي مانوال ولا عمل برزنتيشن. فتعالوا نشوف البرزنتيشن. عمل البرزنتيشن ازاي؟ قال لك ادي اللوجو، ده البرزنتيشن اللي انا بوريه للعميل كأن انا العميل. يا باشا ادي اللوجو. احنا بنينا الكونسبت ازاي؟ ادي ديجيتال، الديجيتال بيكسليشن، والماركتنج هي عباره عن مجموعه من النودز، والسوليوشن اللي هي مكعبات. فالكونسبت ده طلعنا منه اللوجو اللي هو حضراتكم شايفينه. وراح بنينا على حاجه اسمها ايه؟ جولد ريشيو. حد سمع عنها قبل كده؟ الجولد ريشيو بتقول ان احنا مبنيين على حاجه اسمها فيبوناتشي سيكونس. هشوف بقول لكم واحد فاهم شغله ازاي. فقال احنا هنعمل مجموعه مربعات، كل مربع فيهم هو واخد قيمه من السلسله بتاعت فيبوناتشي. فراح بدا يحط المربعات يرتبها. تخيلوا شوف بيعمل ايه؟ ادي 2 اكس ما شاء الله عليه والله ما شاء الله. 2 اكس، طب المربع بتاع 2 اكس، طب اللي بعده 3 اكس، خلي 3 اكس اللي هي المسافه بين الكلمه والصوره. طب بعد كده 5 اكس، جت فين 5 اكس؟ راحت فين 5؟ عند الرقميه نفسها. فهمتوا الفكره؟ طب 5 اكس جت بعديها 8 اكس، طب 8 اكس بعديها كام؟ 13 اكس، بعد كده 21. فطلع اللوجو على جولد ريشيو. تمام؟ ممكن تكون مظبوطه، ممكن تكون مظبوطه او لا، يعني فيها شويه مشاكل لو احنا خدناها ناحيه ثيوريتيكال شويه، بس الراجل عامل شغل حلو. تمام؟ شوفوا عمل ايه بعد كده. قال لك ادي باليتة الالوان اللي انت هتشتغل عليها، هم لونين. هم دول اللونين بتوع الفيسبوك باي ذا واي. اللون الازرق واللون اللي هي اللبني. ومدي لك درجات سي ام وكي. ليه ما ادانيش ار جي بي؟ سي ام وكي اقوى. اقوى لان السي ام وكي هم اديتيف كلرز، يعني لما اضيف الالوان دي على بعضها هيدي لي الار جي بي. لكن الار جي بي سبتراكتيف كلر، اطرحهم ازاي؟ مش هعرف اطرح، لكن اعرف اضيف. فدايما لما تعمل ديزاين اعمله سي ام وكي، اولا عشان يساعدك بعدين في البرينتنج، وبعدين حتى لو عاوز تحول ار جي بي هتحول بسهوله. كلام كويس؟ شوفوا عمل ايه بقى. ركزوا عشان انا بشرح لكم والله كلام مهم. عمل اللوجو نفسه، حطه على ايه؟ حطه ابيض على خلفيه ازرق، بعد كده حطه ازرق على خلفيه لبني، بعد كده حطه ابيض على اسود، بعد كده اسود على ابيض، بحيث هو يوريك كل الاحتمالات اللي ممكن تجيلك. لو الخلفيه داكنه، يعني الخلفيه غامقه، اعمل اللون الابيض. لو الخلفيه فاتحه اعمل اللون الاسود. تمام؟ لو الخلفيه زرقاء حط عليها اللبني، لو الخلفيه لبني حط عليها الازرق. فاهمين الفكره؟ طيب بعد كده بيقول لك ايه؟ ده البراند مانيوال بقى. احنا هنا بنشرح. قال لك ادي الفونتس اللي انا اشتغلت عليها. هو خط واحد اسمه في اي بي رو، باي ذا واي هو نسي المفروض يكتب اسم الخط. لازم يكتبه عشان يساعد اللي هيشتغل عليه. فالخط اسمه في اي بي رو، والخط ده ميزته ان هو عربي وانجلش كله دواير. فاحنا مختارين خط بعنايه جدا. في خط لطيف برضه اللي بيحب الخطوط اللي فيها عربي وانجلش، وانا نفسي شغال بيه في رقميه اسمه نيو سان سيرف او حاجه زي كده. NEWSANS. تمام؟ نيو سانز عربي. تمام؟ الخط ده عربي وانجليزي شبه بعض. طيب بعد كده عمل ايه؟ ادي اللوجو نفسه، وادي الفيكتورز بتاعته، وادي الباترن. يعني الراجل بيريحك. لو انت عاوز باترن لو عاوز فيكتور لوحده لو عاوز التايبوجراف لوحده بعد كده بدا يحط. هو ده بقى البرزنتيشن. اللي فات ده كان الكوربريت ايدنتيتي مانيوال. هنا بقى البرزنتيشن. وريني بقى اللوجو لما يبدا ينزل على ايه؟ على البرودكتس بتاعتنا هيبقى شكله ايه؟ فهنا مثلا بيحطه على شنطه، يوريها لك من ناحيه ثانيه على شنطتين. فاهمين الفكره؟ ما فيش مشكله. برضه مش باينه؟ خلاص مش مهم. هنا مثلا البن اللي حضراتكم واخدينه، هو كان عامله بشكل انا غيرته يعني للاسف، لان الديزاينر اللي هناك ما عرفش يطلع ده. يعني هو عمل ده وما اداناش البيز دي بتاعه بس الحاجه. فقلت له صمم، قال لي مش فاضي. قلت له خلاص اطبع عادي. هنا بعد كده بيوريك شكلها لما يجي يحطها على ايه؟ معايا احنا جربنا والله خلاص على البيزنس كارد وعلى السي ديز وعلى وات ايفر. تمام؟ بعد كده شكلها على الفولدرز وهكذا. تمام؟ المانك البيزنس كارد زي اللي حضراتكم واخدينه هو اللي معاك. تمام؟ وعامل ختم كمان لرقمين.
ايه رايكم في الشغل العالي ده؟ وبعد كده تيشيرت، يمكن شفتوني بالتيشيرت قبل كده صح؟ ان شاء الله نجيكم بيه. بس ده اللي هو ايه؟ البراند مانيوال، الكوربريت ايدنتي مانيوال، وايه؟ والبرزنتيشن. تعالوا نشوف انت بقى تعرض نفسك ازاي في البورتفوليو بتاعتك. هنا مثلا محمد عامل البراند بتاع ايه؟ شوف البراندات دي كلها محمد عاملها. خلينا ناخد زمره، لان زمره ده كان براند يخص. عمله ازاي؟ تعالوا نركز. زمره كانت المفروض عباره عن كو وركينج سبيس في اسيوط، ان شاء الله هنعملها، ان شاء الله يجي لها وقتها ونعملها. تمام، بس خلينا نخلص من الرقم الاول. تمام؟ فادي البراند بتاع زمره، تعالوا نبدا نشوف عمله ازاي. اول حاجه هي بيعمل المانيوال، ادي الالوان اللي احنا اشتغلنا عليها. خلاص؟ وادي شكله على ايه؟ المختلف الخلفيات، وادي اللوجو نفسه. تعال ننزل تحت. ده الكونسبت اللي اتبنى عليه اللوجو. معايا يا فندم؟ انت حضرت تقريبا ده الكونسبت اللي اتبنى عليه اللوجو. انا كنت بقول له ايه في الكونسبت؟ اجروا كده الكلمتين اللي هو كاتبهم. individual space for think and express، فاحنا قلنا expressing يبقى ايه؟ bubble speech. هات لي bubble speech. بعد كده قال لك ايه؟ co-working space for individuals. فاهمين الفكره؟ يعني احنا هنعمل ايه؟ كأن 5 قاعدين مع بعضهم، فهم قاعدين على شكل دايره، فالدايره بتعبر عن المجتمع عن الكو-working space. عن اصل كلمه زمره، حد عارف يعني ايه زمره؟ زمره هي يعني مجموعه. كلمه في اللغه العربيه، وفي سوره في القران اسمها الزمر اللي هي المجموعات. وسيق الذين اتقوا ربهم الى الجنه زمرا. تمام؟ فالشاهد في الموضوع زمره يعني مجموعه، فهو عمل المجموعه بالدايره اللي في النص اللي هي مش موجوده اصلا، بس الاشكال دي اوحد كأن في دايره. والاشكال دي التنوع بتاعها، الالوان بتاعها مقصود. ليه؟ عشان كل لون بيعبر عن فكر مختلف. واللوجو نفسه البابل سبيتش مقصوده، عشان كل واحد بيتكلم، كل واحد بيعبر. هو اصلا ازاي تبقى كو وركينج سبيس من غير الايه؟ الكونكشن، من غير الافكار والدسكشنز وهكذا. فاللوجو ده رغم ان هو الناس كتير بيقول لك يا عم ده لوجو عادي وسهل وبسيط، اي حد يعمل. بسيط جدا انا عارف، بس بيحقق الهدف بتاعي ولا لا؟ ماليش دعوه بيك، بيحقق الهدف بتاعي ولا لا؟ بيحقق الهدف. دي كو وركينج سبيس بنتبادل فيها الافكار. كلام كويس؟ طيب ننزل تحت نلاقي محمد مكمل في المانيوال. ادي الفونتس اللي انت هتشتغل عليها، وادي الباترنز اللي انت هتشتغل بيها. وشوف الباترنز عمل كذا ايه؟ الترناتيف. ممكن تعمل باترن ايه؟ بستروك بس، ممكن تعمل باترن بفيل، ممكن تعمل باترن باللوجو ككل او حته من اللوجو بس. وبدا ينفذ كده. شوفوا حتى السوشيال ميديا ايكونز حولها ازاي. فعلا والله ما شاء الله عليه، يعني حاجه تفرح. تمام؟ شوف مطلع السوشيال ميديا ايكونز ازاي؟ مطلعها بنفس لونها بس هي بالايدنتي بتاعتنا. فاهمين الفكره؟ بعد كده بدا يستخدم البرزنتيشن. خلاص والله خلصت. عارف الناس جابت زيرو. خلاص. نعم اتفضل. يعني ممكن مثال على مثلا ان انا استخدم كلام وايكون. حاضر. نشوف محمد عنده ديار دي. ديار دي شركه تسويق عقاري. تمام؟ هي اسمها ديار. فهو عاوز يعمل ايكون مع وورد مارك. فهو عامل ديار اللي هي الايكون هتكون هي البيت وكلمه ديار تحتها. وعمل الموضوع كله مبني على فكره ايه؟ حد فاهم الكونسبت بتاع اللوجو؟ طب حد يقول لي فاهم ايه؟ الكونسبت بتاع اللوجو حلو جدا. هو بيت والكلمه دي ايه؟ ماشي. القاعده بتاعت البيت ايه كده؟ حاجه مهمه جدا. فكره مثلا ان الالف تعتبر باب من البيت. لا لسه ما وصلتش. اللون بتاع البيت بستخدم الشباك. لا ممكن الاساس اللي بين البيت. ما دي اللي بيقولها. شايفين البيت ده سهل. سهل استثمار عقاري، هتلاقوها تحت. شايف انت لما تبص على دي ما تفتكروش بيت، تفكر هي مجموعه اسهم. فهو استثمار، فهو عاوز يقول لك ان انت سهمك رابح معاك. فيري كريتيف ما شاء الله عليه. من الناس اللي انت بتبقى فرحان انك شغال معاهم، ان شاء الله حضراتكم كله تبقوا زيه واحسن منه ان شاء الله. تمام؟ هنا برضه بيحدد الالوان، بيحدد شكلها، بيعمل برزنتيشن كامل. هم نفس البتوع زمبرة بيعملوا. مفيش مشكله، بس شايف الموضوع ان هو ايه؟ استخدامهم صح. في برضه لوجو لطيف جدا عاجبني، اللوجو بتاع دمك. ده لوجو حلو جدا. حلو، فيري كريتيف، فيري سمبل، يعني فيري كريتيف وفيري سمبل. ايه الفكره فيه؟ كان المكان ده اكتر دم ده وراح قلبها. الله ينور عليك، جدع زي الفل. تعالوا كده نشوفها مع بعض. هو معلش النت بيحمل برضه.
هو اللوجو دمي دمك فمش عارف مش بيحمل ليه. اللوجو جاي ازاي؟ ادي قطر الدم اللي هي دمي، وعمر ادي قطر الدم اللي هي دمه. طب نعمل ايه؟ نحطهم جنب بعض ونقلبهم فيبقوا ايه؟ حياه. فهمتوا الفكره؟ كونسبت بسيط جدا. تمام. وبدا حتى يستخدم الكلام ده في الايه، في الايدنتيتي، لدرجه ان هو عمل حتى العربيه لما يجي يطبع عليها اللوجو هيظهر ازاي. فهمت الفكره؟ حاجه ما شاء الله يعني حاجه حلوه جدا. انا فخور بصراحه ان انا بشتغل مع راجل زي كده. تمام. بس يعني عشان ما نطولش على حضراتكم، هو بيعمل اللوجو بتاع صدناوي الاخير يعني. هو اللي عمله؟ هو اللي عامل صدناوي. وزهران هو اللي عامل الفيديو اللي انتوا بتشوفوه في المحطه. هو زهران هو اللي عامله. تمام. بس لا حلو، بس زهران بيشتغل تمبلتس، هي دي مشكلة. لا بس الفيديو عجبني. الفيديو حلو بس هو تمبلت، ما عملوش فروم سكراتش. انا المشكلة الوحيدة معايا مع زهران ان هو ايه؟ بيصر يشتغل تمبلت. يا ابني اشتغل فروم سكراتش هتبقى حلو والله. يعني الفيديو اللي عامله مهند حلو جدا، وبدأ فروم سكراتش ما بلاش على تمبلت. هو اللي بنى الكونسيبت وهو اللي عمل الستوري بوردز بتاعته وهكذا. شوفوا برضو هنا الدنيا شكلها ايه. بس يعني عشان ما اطولش على حضراتكم، اكيد انتوا دلوقتي فهمتوا ايه الفرق بين البراند ايدنتيتي او الكوربريت ايدنتيتي مانوال، واخر حاجه اللي هي ايه. خلاص ده مثال، ده حاجه ممكن تعملوها، او تختار انت براند وتعمل له ريبراندنج. اتس اب تو يو. المهم انا عاوز براند تاخده وتعمل له كونسبت جديد غير اللي هو عليه. حتى ممكن تاخد الرقميه نفسها وطلع لي كونسبت جديد للرقميه. فاهمين الفكره؟ ما انا هبعت الاسماء كلها. خلاص هنزل لكم الاسماء كلها. وفي لسته بتاعت شركات اللي هي الستارت ابس، ال 100 ستارت اب اللي نزلتها لكم امبارح. 100 شركه، عندكم 100 شركه، اختاروا اي شركه فيهم واعملوا لها ريبراند. طب عشان ده افضل ليه؟ اللي انا بقول لك عليها دي فيها ميزه، انك هتبدا تشوف الشركات وتدرس الشركات. تعرف الشركه دي ايه الخدمات اللي فيها، المنتجات اللي فيها، القصص بتاعتها كلها، وفي الاخر تروح تعمل ايه؟ تعمل اللوجو. بس انا مش عاوز غير الكونسبت، بس عاوز كونسبت هو. عندك وقت، ودي حته حلوه، عندك وقت اعمل ايه؟ اعمل كوربريت ايدنتيتي مانوال واعمل برزنتيشن. تعمل ازاي الكوربريت ايدنتيتي مانوال وتعمل ازاي برزنتيشن؟ الكوربريت ايدنتيتي مانوال انتوا فهمتوه، لكن البرزنتيشن انا هبعت لكم موك ابس عشان تركبوا عليه، او مش لازم ابعت لكم انا، ادخلوا دوروا على جوجل فري برزنتيشن، فري ايدنتيتي برزنتيشن موك ابس. هتلاقي انتوا كلكم بتعرفوا تشتغلوا فوتوشوب صح؟ يعني مش محتاج اشرح فوتوشوب. البرزنتيشن تعمله بالفوتوشوب، لكن اللوجو يتعمل بايه؟ بالإليستريتور. نسيت اوريكم حاجه. الكلام اللي محمد عمله هو البرزنتيشن. طب فين الاسيتس نفسها؟ فين الاسيت؟ يعني انت دلوقتي عامل لي مج، طب فين المج؟ لو انا عاوز اطبع المج ده اخد ايه؟ فتلاقيك انت دايما نجهز في الفولدر بتاعنا حاجه، فولدر اسمه اسيتس. الفولدر بتاع اسيتس ده تخش تلاقي جواه هو عامل ديزاين، للكروت الشخصيه. تمام. ان شاء الله تعالى نعمل لكم ديزاين برضه للكروت بتاعتكم. كلام كويس؟ وعامل ديزاين للسي دي، كلهم فوتوشوب على فكره. بلاش الصورة اللي كان لسه واخدينها دي. بلاش الصورة اللي حاضر. تمام. دي مش حلوه ما عجبتكيش. هي المفروض اكسبريشن على بعض كله لكن كده واخدين جل وش بس. طيب anyway ناخد صوره تاني مش مشكله. معانا راجل بروفيشنال وراجل بروفيشنال انت مش بروفيشنال. لا انت بتصوري فوتوغرافر؟ طيب هما الاثنين فوتوغرافرز، فيبقى انتوا الاثنين انتوا اللي هتصوروا. خلاص؟ المره اللي فاتت طلعت عينينا حسبي الله ونعم الوكيل. والله الصور كلها يا راجل لا تصور عدو ولا حبيب. كله مسجل. طيب خير. المهم اقصد ايه؟ محمد عمل لي اسيتس، انا اللي طلبت منه الاسيتس دي. لو العميل ما طلبش منك اسيتس ما تحاسبوش عليه، يعني هتحاسبه على اللوجو بس وعلى الكونسبت اللي انت طلعته وخلاص، وعلى المانيوال اللي هياخده عشان اللي هيجي بعدك يشتغل بيه بس. يعني هو مش هتحاسبه على اكتر، ودي حسابها مش اقل. انا بقول مش اقل من 1000 جنيه. ما تاخدش اقل من 1000 جنيه كونسبت. اللي يقول لك 1000 جنيه على كونسبت كله لا شكرا. عشان الكونسبت طلع له اللوجو بس. طلع اللوجو والمانيوال بتاعه. ايوه طلع اللوجو بالمانيوال عشان اللي ياخد اللوجو ياخد الاسيتس كلها ويعرف يشتغل بيه. هو ده المهم. ما انا اعمل ايه انا باللوجو؟ انا يا فرحتي انا بلوجو ست البيت كده معايا اللوجو، لكن انا مش عارف هو عاوز يعمل ايه.
مش عارف ايه الباترنز اللي بيشتغل عليها، الفونتس اللي بيشتغل عليها، الكالرز، ما اعرفش. في ناس بتدخل ان هو بيكون عنده لوجو بس يقول لك اعمله. على فكره احنا 6 بيت لو انتم متابعين، موزع مرناس من 6 بيت لو انتم متابعين، احنا اللي اخترعنا الايدنتيتي. انا عملت له ايدنتيتي من اول وجديد. هو عنده لوجو واحنا كملنا. هو ما عندوش غير لوجو، هو ملاقي حتى اللوجو ما اتهمنوش، يعني اللوجو انت فاكر اللوجو اصلا احنا ساحبينه من الفوتوشوب ورسمناه من اول وجديد. فاهم الفكره؟ فالعمليه بايظه يعني بطيخ، بس احنا عملنا ايه؟ احنا اخترعنا له ايدنتيتي اللي هي اللون الاحمر النبيتي مع الاحمر الفاتح مع اللون الاورنج على اللوجو مع الباترن الاسلاميك، كل كده بنينا ايدنتيتي، بنينا الخمسه او الاربع حاجات اللي بقول لكم عليهم ده. ماشي اتفضل. بقول لك في ناس بيبقى عندها لوجو بتطلب تعمل ان انت تعمله ايدنتيتي. رائع، الله ينور عليك. ما هو ده برضه كماله للشغل بتاعك. دي بقى ممكن تاخد عليها 500 جنيه. تمام؟ هعمل كده مع 500 جنيه. فانت بالمناسبه لو رحت قلت للراجل كده هيرفدوك. بس انا بقول لك الصح ان احنا نشتغل نعمل الايدنتيتي خلص كوبريت ايدنتيتي مانيوال، نبدا نقول للعميل عاوز اسيت، عاوز رول اب، عاوز مش عارف ايه، عاوز بطيخ، زود مثلا ايه 1000 جنيه تاني على هو في ساعات لخبطه بتحصل معايا في حوار الطباعه ان هو السايز بتختلف. ان في مثلا الفوتوشوب لو جايب لك الاي 4 جايب لك الاي 4 انترناشونال كويس. يعني في ناس هنا بتختلف يقول لك لا طباعه. ما دي بقى خبره السوق ان انت بتسال في السوق. يعني مثلا دلوقتي الكروته الشخصيه مقاسها كام في كام؟ 8 وكام؟ 8.35. على فكره كل واحد ليه راي. 8 سم 35 في 5. في واحد بيقول لك لا 9 في 5، في ناس بتقول 9 في 5، في ناس بتقول 8 في 5. فهو كل مكان هيقول لك على حجم. ده تعمل الحجم اللي هو ايه؟ اللي يتناسب مع الكل. تعمله ازاي؟ الاستريتور. يعني لما توقع في دي تعمل الاستريتور. خلاص؟ او تعمل الديزاين على الفوتوشوب بس تخليه ان هو قابل للتعديل. هيبقى اي بي اس. نعم؟ خرجوا اي بي اس. طلعوه اي بي اس. تمام كويس عشان يبقى الريزولوشن هايدروز. المهم اقصد ايه؟ فمحمد كان مطلع لي الاسيتس. ما تقول لنا على نعم؟ عايز اعرف السايز برضه بتاع الايدنتيتي. حاضر، تعالى ناخد الكارت عرفناه خلاص؟ ماشي. لا اللي هو 8.35 في 5. السي دي يا سيدي دي بتبقى 12 في سم 12 سم. في تمبلت. رائع، والله انت ابن الحلال. افتح يا ابني كده فايل نيو. انت رايحين فين؟ احنا هنمشي خلاص يعني. فايل نيو. لا فين نيو فروم تمبلت دي؟ فين؟ نيو فروم تمبلت. شوف فايل نيو فروم تمبلت دي يفتح لك تمبلتس بتاع البراندنج. لما ادخل على بلانك تمبلتس كده هلاقي كل التمبلتس. لو انا عاوز سي دي بص كده يا اندرو، لو انا عاوز سي دي او دوس على سي دي يفتح لك السيديات. كل اللي عليك بس ان انت ترسم فوقيه. فهمت الفكره؟ فهو مخلص لك المقاسات والدنيا دي كلها. عشان كده دايما اقول البراندنج يتعامل على بيقول ان في مشكله في مصر بتختلف. ماشي هكمل لك المقاسات بعد كده. نكمل المقاسات. هنا زي ما قلنا 8.35 5. السي دي 12 في 12. تمام؟ مفيش مشكله. ما هم مستنيين يعني. الانفلوب بيبقى نص الاي 4 مش عارف كام في كام، تقريبا 21 في 14 85. تمام؟ الانفلوب نص الاي 4. ادي الاي 4 ادي الاي 4 معرفش ادي الاي 4 نص الاي 4. خلاص؟ ده الانفلوب. لتر هيد اي 4 عاديه. الرول اب بيبقى عاوز تاخد الرول اب كام؟ ب 85 في مترين في 85. ده اللي هو اصغر واحد فيهم. في واحد تاني مترين 120. في واحد تاني مترين 150. لا مش مترين ونص 150. مترين ونص 150. تمام؟ طيب في الفلاير دايما بتبقى تلت الاي 4 تقريبا 10. لا 10 في 21. فاهم الفكره؟ الكيس الهدايا بيبقى ايه 4 عاديه. التيشيرت بيبقى ايه؟ نعم كيس هدايا يعني عاوز اطبع على كيس هدايا كلام. فكيس الهدايا بيبقى ايه 4 عاديه. الميمو بتبقى مربع 10 في 10 اللي هي الصابونه بيسموها في السوق صابونه. اسمها كده، اسمها صابونه. خلاص؟ اللي عاوز يشوف الكلام ده ولا فاكر الحكيم؟ فانا هرفع لكم التاسك. في عندي حاجه كنت عملتها بتاعت الحكيم اوريها لكم بالمره. ايه الحاجات اللي انت المفروض تعملها في الاسيت؟ معلش خليكم معايا ثواني. اهو ده كل ده اللي تقدر تعمله في الاسيت، كل ده. ودي المقاسات بتاعت السوق بتاع السوق. يعني دي جمعيه كنا عاملين لها شغل للاسيوط هنا. فلما انت تفتح الفولدر ده انا هديه لكم ان شاء الله. كويس انا افتكرته من ضمن الفولدرز اللي انتوا هتاخدوها معاكم. ممكن طبعا احنا هنديكم الفولدر كله. سيشن 2 ميديم
نيو فايل، هنسميه فايلز. ادي الفولدر بتاع الحكيم كله، تمام. وفي فولدر تاني كنت عاوز اديه لكم اللي هو ايه؟ الموك ابس بتاعت البرزنتيشن عشان برضه تشتغلوا عليها بدل ما نقعد نعمل لهم ابلود وكده. انا عندي شغل ماشي حلو. لو دخلت على الحكيم لو دخلت على الحكيم بص كده الحكيم شايفين ايه فيها؟ لا شايفين ايه في الحكيم؟ دي كل الانواع اللي انت تعملها. لو انت مثلا عاوز بروشور، ادي البروشور A4، البروشور A4، تمام. لو عاوز مثلا بوكيت فولدر، ده الحجم بتاع البوكيت فولدر هنا في مصر، تمام. بيعملوه ازاي؟ افتح ده واعمل ايمج سايز على الفوتوشوب وشوف المساحه بتاعته كام. خلاص. الليتر هيد مثلا ده A4، ده نص A4 عفوا، ده نص A4، تمام. خلاص. الميمو زي ما كنت بقول لكم اللي هي الصغيره دي، في الصابونه برضو اللي بيسموها بوكس بيبر، الصابونه اللي هي في لما انت تبقى قاعد على الواحد يروح سحب لك ورقه يكتب لك عليها، دي بيسموها الصابونه. في السوق هنا اسمها صابونه، مش عارف ايه معناها ايه، بس اسال يعني هيبقوا عارفين حاجه، تمام. بس ما فيش حاجه ثانيه كده. الموضوع بتاع النهارده خلص، تمام. الكورسز اللي انتوا هتذاكروها 2 كورسز حلوين جدا، مهمين جدا. لو حد ذكرهم فيكم خير وبركه، اللي ما ذكرهمش يذاكرهم. الكورس الاساسي فاونديشن اوف براندنج ده اللي انا شرحته، بس هو بيشرح بالتفصيل وبيجيب لك لوجوهات وامثله وهتستمتع يعني. والكورس الثاني فاونديشن اوف لوجو ديزاين، ازاي نفكر نعمل لوجو.